السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم مشاهدي قناة مرجع العلم. إخوتي، قبل أن نبدأ في هذا الفيديو لا تنسوا دعمنا الاشتراك في القناة وتفعيل علامة الجرس ليصلكم الجديد أول بأول فور نشره، ولا تنسوا دعمنا بوضع علامة لايك لإعجاب بالفيديو لكي ينتشر ويستفيد منه جميع الناس، وشاركونا بي في التعليقات. هذا المكان مكان التعليقات بالأعراض التي تعانون منها حول السعال لكم أو لأطفالكم. اليوم إن شاء الله أقدم لكم وصفة مجربة طبيعية 100% تعالج السعال بأنواعه، السعال الحاد أو السعال الجاف. مكونات الوصفة: لدينا ربع لتر من زيت الزيتون الحر، ربع لتر من زيت الزيتون الأصلي الحر، ولدينا قارورة من زيت الضرو. اختاروا زيت الضرو الأصلي الحر، هذه كانت مليئة بزيت الضرو. أفرغتها على ربع لتر من زيت الزيتون، يعني قارورة بهذا الحجم من زيت الضرو. نقوم بخلطها مع ربع لتر من زيت الزيتون. نخلط المكونات جيدا، نقوم بخلط المكونات مع بعض، زيت الزيتون مع زيت الضرو. طريقة تناول الوصفة: نعطي يعني للمصاب بالسعال الحاد ملعقة صغيرة يعني في أي وقت من نهار اليوم، خاصة قبل النوم، يعني قبل النوم مباشرة نأخذ ملعقة صغيرة، ولكن نأخذه بحذر لأنه يعني قوي. يعني نشرب كمية مع بعضها، نشرب بالقليل فقط. أيضا بالنسبة لأطفالكم أعطوه بشكل آمن، ليس له أي ضرر بإذن الله تعالى، لكن فقط أعطوهم بالقليل فقط حتى يكملوا الملعقة الصغيرة. يعني جربت أنا عدة الأدوية الصيدلانية لأولادي، لدينا كمية من الأدوية لكن لم تفيدهم. نصحني أحد الإخوة جزاه الله خيرا بهذه الوصفة، جربتها والحمد لله، وجدت كثير من الأصدقاء جربوها ونفعت. إن شاء الله قد نفعتكم. السلام عليكم ورحمة الله.